قلت له يا جبريل هذا علي مظهر العجائب، هذا علي غالب كل غالب، هذا علي كثير المناقب، علي ابن أبي طالب، علي زوج البتول، علي بعل البتول، علي صهر الرسول، علي قاضي دين الرسول، علي أمير البررة، فاقع عيون السحرة، علي الساقي على الحوض، علي حيدرة الكرار، صاحب ذو الفقار، قصيم الجنة والنار، علي قاتل الناكثين، قاتل القاسطين، علي قاتل المارقين، علي قاتل بين يدي رسول الله بسيفين، بايع البيعتين، هاجر الهجرتين، قاتل ببدر وحنين، علي لم يكفر بالله طرفة عين، علي والد الحسن والحسين، لولا علي ما نجا نوح من الغرق، لولا علي ما نطق عيسى في المهد، لولا علي ما بنى الإله كونا ولا رفع السماء بلا عمد، بعلي توسل آدم من ذنبه وتشفعت بجنابه حواء، وأنت يا جبريل صحت بيوم الغدير والمسلمون قد أحدقوا حول النبي المرسل، أيا عباد الله اختاروا أيكم ولي، ولكن رب بالسماء بيقول